هل سمعت يوما صوت الجليد وهو يتشقق عند شروق الشمس؟ وماذا لو وجد مكان حيث يتنفس الجليد، حيث يغني الملح، وحيث النار لا تموت أبدا؟ مكان حيث المستحيل هو فقط البداية. هناك بلد حيث كل هذا حقيقي، مسرح طبيعي حيث الجليد والملح والنار يتعايشون في رقصة أبدية صاغتها يد الخالق. هذا البلد يسمى تشيلي. لكن ما الذي يجعل من هذه الأرض واحدة من أكثر بقاع الكوكب تطرفاً؟ ما الذي يجعل من مناظره مدهشة إلى هذا الحد؟ ولماذا لم يشاهد معظم الناس أعظم عجائبه؟ اليوم هنا في كوكبنا سوف تكتشف، لكن ليس بعينيك فقط، ستشعر، ستقشعر، وعندما ينتهي كل شيء لن يبقى داخلك كما كان. من الجنوب الجليدي إلى جفاف الشمال المطلق، تشيلي تمتد على أكثر من 4300 كيلومتر طولاً، شريط ضيق محصور بين جبال الأنديز والمحيط الهادئ الجنوبي. كأن الطبيعة قررت أن تنحت قصيدة عمودية بأبيات من الحجر والنار والملح والثلج. يعيش هنا أكثر من 19 مليون إنسان، منتشرين بين وديان خصبة وجبال مقدسة ومدن ساحلية وصحارى بلا نهاية. وفي وسط كل ذلك تكمن أماكن لم يرها العالم تقريبا، الأركان التي بدأ أن الخالق همس فيها ليكن هناك عجائب. إذا كنا في وثائقينا الأخير قد تأثرنا بعظمة المياه والغابات وروح البرازيل الخضراء، فاليوم نتبع نداء العكس. من الحرارة إلى الأنهار الجليدية ومن الرطوبة إلى الصحراء، تشيلي تدعوك لعبور حيث كل خطوة هي كشف جديد. لكن انتبه، لا تتوقع دليلا سياحيا عاديا. ما ستراه هنا هو عجائب الجليد والملح والنار، بعضها مخفي وبعضها منسي، وأخرى تكاد تكون بعيدة المنال. أنت على وشك أن تغوص في بحيرات تتلألأ كالمرآة، أن تلمس صمت صحارى تبدو من كوكب آخر، وأن تعبر مناظر نائية للغاية تبدو كأنها همسات الخليقة. في هذا الوثائقي سنفك شفرة صمت جبال الأنديز، ونفهم كيف أصبحت أكثر صحارى الكوكب جفافاً ملاذاً للنور. ونتأمل في جزيرة الفصح، حيث حراس من حجر يراقبون الأفق منذ آلاف السنين. وقبل أن نتابع، مجرد تذكير لطيف: أنت الذي تشاهدنا الآن عبر التلفاز، تحقق الآن إن كنت قد اشتركت بالفعل في قناة كوكبنا، فهذا يضمن لك ألا تفوتك العجائب القادمة التي نعدها لك. والآن خذ نفساً عميقاً، دع بريق شاشتك يحول غرفتك إلى بوابة، وأعدد قلبك، لأن التجربة على وشك أن تبدأ، وهي تبدأ حيث الخليقة تصرخ في صمت. توريس ديل باينا ونهر جليد جراي، كاتدرائيات من الجرانيت والجليد الحي.
يقع في أقصى جنوب تشيلي في منطقة باتاغونيا. المنتزه الوطني توريس ديل باينو يبعد أكثر من 2500 كيلومتر عن سانتياغو بالقرب من مدينة بويرتو ناتاليس. إنه واحد من أكثر الأماكن أيقونية على الكوكب، معترف به من قبل اليونسكو كمحمية للمحيط الحيوي، ملاذ طبيعي يمتد على أكثر من 227 ألف هكتار. تخيل ملاذاً حيث لا تكتفي الجبال بلمس السماء، بل تبدو وكأنها تخترقها. توريس ديل باينو هي إبر من الجرانيت منحوتة ككاتدرائيات حقيقية بيد الخالق. هنا الطبيعة لا تكتفي بالوجود، بل تفرض نفسها. جدران صخرية تصل إلى ما يقارب 3000 متر ارتفاعاً تنهض كحراس أبديين لباتاغونيا التشيلية. الوديان العميقة، الأنهار ذات المياه الفيروزية، والسماوات التي يتغير لونها في كل لحظة تشكل عرضاً يبدو حياً. الزمن هنا يتنفس بشكل مختلف. في قلب المنتزه ينكشف بحيرة جراي الهائلة، مياهه المتجمدة يغذيها عملاق نهر جراي الجليدي، عملاق أبيض لا يعرف الراحة. هذا النهر الجليدي جدار من الجليد يزيد طوله عن 30 كيلومتراً. كتل جليده تنفصل بصوت مدون يتردد كالرعد في الليش فاستنس. كل جبل جليدي عائم هو جزء من تاريخ الأرض العريق. أن تقف أمامه هو أن تسمع الكوكب يتحدث، كأن كل تشقق للجليد كلمة منقوشة في سجلات الزمن. هنا تذكرنا الخليقة بأن لا شيء دائم، لكن ليس الجليد وحده من يحكم هذا العالم. ففي السهول المفتوحة تسير حيوانات الغواناكو برشاقة، بينما ترسم النسور الكوندور دوائر مهيبة في السماء. هذه الكائنات تبدو وكأنها تدرك أنها تعيش أمام مذبح طبيعي، مشهد مقدس إلى حد أنه اعترف به كواحد من أجمل الوجهات في العالم، هبة من الخليقة. عند الفجر حين يلامس الشمس توريس ديل باينو يتحول الجرانيت إلى لهيب أحمر، كما لو أن الجبل بأكمله يشتعل بالنار. إنه عرض يترك أي مسافر في صمت. المناخ هنا لا يمكن التنبؤ به، ففي يوم واحد يمكنك أن تشعر بالشمس، المطر، الثلج والرياح. لذلك يقول الكثيرون إن توريس ديل باينو هو مكان حيث تتعايش الفصول الأربعة. المسارات هنا لا تنتهي، واحدة من أشهرها تقود إلى ميرادور باسي بطول يقارب 18 كيلومتراً من المشي. كل خطوة هي دعوة لتشهد عظمة الخليقة. وهنا أمام الجليد الحي وكاتدرائيات الجرانيت تبدأ رحلتنا. لكن ما الذي سيأتي بعد ذلك؟ ماذا لا يزال تشيلي يخفي في أعماقه السرية؟ استعد، لأن الوجهة التالية ستأخذنا إلى عالم أبيض وصامت، حيث تغطي الأرض بالملح ويبدو أن السماء بلا نهاية.
سالار دي أتاكاما، حيث تصير الأرض بيضاء. في قلب أكثر صحاري العالم جفافاً، يظهر مشهد يبدو من كوكب آخر. سالار دي أتاكاما يمتد على أكثر من 3000 كيلومتر مربع، مرآة بيضاء خلقتها أملاح عريقة منذ آلاف السنين. يقع على ارتفاع يزيد عن 2300 متر في شمال تشيلي، على بعد ساعات قليلة من سان بيدرو دي أتاكاما، قرية واحة تعد بوابة الدخول إلى هذا الكون. هنا تبدو الأرض متبلورة، تعكس الشمس على الأملاح فتخلق سرابا يربك العقل، كأننا نسير على سطح القمر. وليس صدفة أن يسمى أحد أوديته الأشهر فالي دي لا لونا، جبال من الملح، تكوينات نحتها الريح، وصمت يتردد كفراغ الفضاء. لكن وسط كل هذا الجفاف ما زالت هناك حياة. ففي بحيرات تشاكسا، ميسكانتي ومينيكيس ترقص طيور الفلامينغو منعكسة على الماء، كأنها لوحة متحركة. هذه الطيور الأنيقة تسافر آلاف الكيلومترات بحثاً عن الغذاء، وهنا تجد الملاذ المثالي، صورة فلامينغو فوق المياه كالمرآة، هي أحد أعظم رموز أتاكاما. الصحراء هنا قاسية، لا يهطل المطر أكثر من 2 مليون في السنة، لكن رغم ذلك تصر الحياة، وكأن الخالق قد أثبت أنه حتى في صمت العقم يمكن للجمال أن يزهر. سماء أتاكاما مشهد آخر، تعتبر الأصفى على وجه الأرض. هنا توجد أكبر المراصد الفلكية في العالم، نافذة كونية لفك أسرار الكون. في الليل تلمع ملايين النجوم بوضوح مطلق، كأنك تنظر إلى الأبدية. يقول الكثير من المسافرين إن سماء أتاكاما توقظ إحساساً بأننا نقف أمام الخليقة ذاتها. وليس العلم وحده من انبهر بها. الشعوب القديمة رأت في هذه السماء مزاراً روحانياً. هنا كانت الكوكبات تقود الزراعة، الطقوس، والبقاء نفسه. المشي في سالار دي تارا يشبه الدخول إلى معرض نحتته الطبيعة. صخور عملاقة تبدو كمنحوتات أقيمت لحفظ الأسرار، معبد معدني مغطى بالصمت. الأتاكاما ليست مجرد أكثر صحاري العالم جفافاً، بل هي مختبر حي. الفلكيون، الجيولوجيون والمستكشفون يأتون إلى هنا ليفهموا كيف ستكون الحياة على المريخ. وأمام هذا الامتداد الأبيض يرتد صدى سؤال: كيف يمكن أن يوجد كل هذا الجمال في مكان لم يكن يجب أن يوجد فيه شيء؟ لكن هذا هو سر تشيلي، أرض التناقضات، حيث يتحول الفراغ إلى فن، وحيث الصمت يتحدث أعلى من 1000 كلمة.
لن يفهم الجميع، لكن إن أدركت الجوهر اكتب في التعليقات ملح بهدوء من دون كشف الأسرار. فقط هذه الكلمة ملح وحده، من وصل إلى هنا سيفهم. احفظ هذا المشهد جيدا، لأن الوجهة القادمة ستستبدل هدوء الصحراء بشيء غير متوقع. مكان حيث الثلج والنار يتعايشان جنبا إلى جنب. بركان فياريكا ومنطقة البحيرات، نار فوق الثلج. في قلب جنوب تشيلي، على بعد 750 كيلومترا فقط من سانتياغو، ينهض بركان فياريكا، واحد من أكثر البراكين نشاطا في أمريكا الجنوبية. بارتفاع يزيد عن 2800 متر، يسيطر على مشهد منطقة البحيرات، منطقة تميزها غابات الأروكاريا وبحيرات صافية وقرى ساحرة. عند قاعدة البركان تقع مدينة بوكون، معروفة كعاصمة المغامرة التشيلية. هنا يصل المسافرون من كل أنحاء العالم بحثاً عن الثلج، النار والأدرينالين. يخفي فياريكا في أعماقه بحيرة من الحمم المتوهجة، قلب مشتعل ينبض في صمت، عرض نادر وساحر. في الليل عندما يكون السماء صافيا يمكن رؤية التوهج الأحمر للفوهة، وكأن الجبل يتنفس نارا، تذكرة بأن الأرض لا تتوقف أبدا عن الحركة. لكن هذا المكان ليس مجرد جيولوجيا، إنه ثقافة. يعتبر شعب المابوتشي البركان كائنا مقدسا، حارسا روحانيا، مهابا ومبجلا. يطلق المابوتشي على فياريكا اسم روكا بييان، بيت الروح. بالنسبة لهم كل ثوران هو رسالة إلهية، تحذير بأن العالم يجب أن يحترم. وليس الشعوب القديمة وحدها من تنبهر بهذه المنطقة. المسافرون يستكشفون الينابيع الساخنة وغابات الأروكاريا وبحيرات من أصل جليدي. ومن أشهرها بحيرة فياريكا بمياهها العميقة والباردة، تعكس البركان كمرآة كاملة، لوحة حية حيث تلتقي النار بالماء. تحفظ منطقة البحيرات كنوزا أخرى، مثل بحيرة يانكي هوي وبحيرة تودوس لوس سانتوس، مناطق حيث تزدهر الحياة في تناقض مع برودة الجبال. ولعشاق المغامرة فإن تسلق قمة فياريكا تجربة لا تنسى، مسير يتطلب استعدادا بدنيا، لكنه يكافئ بإطلالات لا توصف. من القمة يمكن رؤية عشرات البحيرات، كوكبة مائية منتشرة عند سفوح الأنديز، وفي الأفق جبال أخرى مغطاة بالثلج، وكأنها تحرس هذه الأرض السحرية. لكن العرض لا ينتهي هنا،
فعلى طول السلسلة الجبلية نجد الطريق الأسطوري كاراكوليس، أفعوانية من المنعطفات التي لا تنتهي تشطر الأنديز في اتجاه الأرجنتين. هناك بالقرب يوجد سكي بورتيو ولاجونا ديل إنكا، مشاهد من ثلوج أبدية حيث تتعايش الرياضات الخطرة مع أساطير تتحدث عن ملوك الإنكا وعن حب ضائع. وهناك أيضا فالي نيفادو، واحد من أشهر مراكز التزلج في أمريكا اللاتينية، دعوة للانزلاق على الثلج بينما تراقب البراكين الصامتة. منطقة البحيرات هي تناقض، نار لا تنطفئ أبدا، مياه متجمدة لا تجف أبدا، وتقاليد تصمد كأشجار الأوروكاريا التي تتحدى القرون. إنه إقليم حيث يلتقي المغامرة بالمقدس، حيث تدرس العلوم الحمم لكن القلب يشعر بالخشوع، مسرح كتب فيه الخالق، واحدة من أجرأ روائعه. والآن أخبرني، من أين تتابعنا؟ أي مدينة، أي زاوية من العالم تضمك في هذه اللحظة؟ التقط هاتفك واكتب لنا في التعليقات من أين تشاهد وما الذي تشعر به من هذه الرحلة عبر تشيلي، لأن الأمر ليس مجرد مشاهدة، بل أنت تعيش هذه الرحلة معنا، وهذا ما يجعل كل شيء أكثر تميزاً. لكن الرحلة لا تنتهي هنا، الوجهة القادمة ستأخذنا إلى معبد مخفي في المياه الجليدية، مكان حيث تنحني الصخور لتشكل أندر الكاتدرائيات. كنائس الرخام، الكاتدرائية الزرقاء لبحيرة جنرال كاريرا. في جنوب باتاغونيا التشيلية، مختبئا بين الجبال المغطاة بالثلوج، تظهر بحيرة جنرال كاريرا، أكبر بحيرة في تشيلي، تتقاسمها مع الأرجنتين. مياهها ذات اللون الأزرق الفيروزي، تمتد على أكثر من 1800 كيلومتر مربع، بحر داخلي نحته ذوبان الأنديز يعكس السماء كمرآة. في قلب هذه البحيرة نجد واحدا من أندر المعابد الطبيعية على الأرض، كنائس الرخام، تكوينات صخرية رقيقة لدرجة تبدو كأعمال فنية. إنها كهوف تكونت عبر أكثر من 6000 عام، نحتتها مياه الأنهار الجليدية بصبر لا نهائي، فصاغت الرخام بأشكال مستحيلة. هنا تنحني الصخور وينفتح الرخام ويخترق الضوء الجدران الصخرية، فيخلق انعكاسات تتغير كل ساعة، وكأنك تدخل كاتدرائية سائلة. تنزلق القوارب فوق سطح هادئ، وداخل الكهوف تبدو الأعمدة كأعمدة قوطية، والماء يلمع بدرجات زرقاء لا توجد في أي مكان آخر. يسمي الكثيرون هذا العرض الكنيسة الزرقاء، بينما يقول آخرون كاتدرائية الرخام، لكن الجميع يتفق على شيء واحد: إنه واحد من أكثر المشاهد سحراً على الكوكب. مع كل حركة للضوء تتغير الكهف، في الصباح يشتد الأزرق، وعند الغروب تنتشر الألوان الذهبية.
وفي الليل تغفو البحيرة في صمت. بحيرة جنرال كاريرا تبلغ أعماقها أكثر من 500 متر، هاوية مائية تحفظ أسراراً لم تستكشف بعد. وليس الجمال وحده ما يثير الإعجاب، قوة الرياح الباتاغونية تجعل المياه تتغير في لحظات، في لحظة هدوء مطلق، وفي أخرى أمواج عنيفة. ومع ذلك يتحدى الصيادون المحليون هذه المياه. هنا تصاد الترويت والسلمون العملاق، أسماك تعكس ثراء المياه الباردة التي تغذيها أنهار الأنديز الجليدية. لكن ما يجذب المسافرين أكثر هو الإحساس الروحي للمكان. دخول كنائس الرخام يشبه عبور بوابة، شركة مع الخليقة. يؤكد الجيولوجيون أن الرخام صاغه الزمن، لكن الكثير من الزوار يقولون شيئا آخر. إنه عند الدخول هنا يشعر المرء بحضور إلهي، كأنه مزار مقدس. وربما يكون هذا سر هذا المكان، أكثر من مجرد منظر طبيعي. إنها تجربة، لقاء حميم بين الحجر والماء والضوء. قليل من الأماكن في العالم يستطيع أن يوحد بين الجيولوجيا والشعر. كنائس الرخام تفعل ذلك، تحول المعادن إلى موسيقى للعيون. الوصول إلى هنا ليس سهلاً، إنها طرق ترابية طويلة وساعات من العبور وتحديات يفرضها المناخ، لكن كل ثانية تستحق العناء. من يصل إلى كنائس الرخام يحمل معه ذكرى أبدية، ذكرى يستحيل أن تمحى، لأن هذا ليس مجرد وجهة، إنه معجزة من حجر وماء. لكن الرحلة لا تنتهي هنا. الوجهة القادمة ستأخذنا إلى أعالي الأنديز، مكان حيث تهتز الأرض ويتصاعد البخار كأعمدة من نار. ينابيع إلتاتيو، صحوة البخار في جبال الأنديز. في أعالي جبال الأنديز على ارتفاع يزيد عن 4300 متر ينكشف مشهد يبدو خارج حدود الواقع. مرحبا بكم في الحقل الحراري إلتاتيو. إنه ثالث أكبر حقل ينابيع فوارة في العالم، بأكثر من 80 نفثا نشطا، لا يتفوق عليه سوى يلوستون في الولايات المتحدة ووادي الينابيع في روسيا. هنا الأرض تتنفس بخارا، عند الفجر تنهض أعمدة بيضاء كالمشاعل، وكل زفرة من الأرض هي صرخة من قلبها المتوهج. البرد القارس قبل الفجر يجعل الحرارة تنخفض إلى ما دون 10 درجات تحت الصفر، وفي هذا التناقض العنيف ينفجر البخار في الهواء فيخلق صورا سريالية. تشرق الشمس ببطء وتغمر أشعتها الذهبية الوادي، كل شعاع يكشف غيوما من البخار ترقص كستائر أثيرية، عرض يستحيل نسيانه. وليس الجمال وحده ما يثير الدهشة. ينابيع إلتاتيو جوهرة علمية يدرسها الجيولوجيون لفهم الطاقة الحرارية الجوفية والقوى التي لا تزال تحرك الكوكب. لكنها أيضا
أرض روحانية. بالنسبة لشعوب الأنديز فإن إلتاتيو مكان مقدس، يعتقدون أن نفثات البخار هي رسائل ترسلها الأرض إلى السماء. وأمام هذا المشهد تفرض كلمة نفسها في الصمت: الخلود. إن لامس هذا اللحظة قلبك اضغط إعجابا الآن. إنها طريقتك لتقول: لقد شعرت بهذا أيضا. لأن إلتاتيو هو هذا تذكرة بالخلود، رسالة بأن العالم أعظم مما نستطيع فهمه وأضعف مما نجرؤ أن نصدق. هنا أيضا تعيش حيوانات الأنديز. الفكونيات تسير بين أعمدة البخار، والبط الأندي يسبح في بحيرات متجمدة، وتتحرك الثعالب بخفة في شيفاستنس الهضبة العالية. التناقض هنا مطلق. ماء يغلي يتدفق من الأرض بينما يغطي الجليد السطح. إنها رقصة الأضداد. إنه النار تتعايش مع الجليد. وكل خطوة هنا تحد. الهواء الرقيق يجعل التنفس بطيئا، العضلات تطلب مزيدا من الأكسجين، والجسد يشعر بثقل الارتفاع. ومع ذلك يواجه المسافرون من كل أنحاء العالم هذا البرد. يستيقظون قبل شروق الشمس ويقطعون طرقا ترابية متجمدة، كل ذلك ليشهدوا صحوة الينابيع. وعندما يصلون يفهمون السبب، فهذا ليس مجرد عرض طبيعي، إنه طقس يومي، نشيد تغنيه الأرض نفسها. اسم إلتاتيو يأتي من لغة كونزا ويعني الفرن، استعارة مثالية، فهنا يكشف الكوكب عن حرارته الداخلية. لكنه أيضا مكان خطر، فالمياه تغلي عند أكثر من 90 درجة. خطوة واحدة خاطئة قد تكون قاتلة. الاحترام هو القاعدة الأولى. ومع ذلك هناك من يغمرون أنفسهم في بركه الحرارية، فالمياه تختلط بالمعادن، ويؤمن الكثيرون بأنها تشفي، هدية نادرة في قلب الجفاف القاسي. وعند الابتعاد يبدو الحقل كمدينة أشباح. أعمدة البخار تتلاشى كأنها أرواح هائمة، سر يبقى حتى بعد أن تدفئ الشمس الوادي. لكن إلتاتيو ليس مجرد ماضٍ، بل هو مستقبل. إنها طاقة نظيفة قادرة على إمداد مجتمعات كاملة، تذكرة بأن الأرض لا تزال تخبئ الحلول في أعماقها. وعند مغادرة حقل الينابيع تصحبنا مشاعر قوية، شعور بأننا رأينا تنفس الأرض، وأننا سرنا على الحد بين الحياة والموت. تابعوا رحلتك معي، لأن رحلتنا لم تنتهي بعد. الوجهة القادمة تأخذنا إلى قلب الجنوب الأخضر من تشيلي، حيث تعكس البحيرات السماء وبركان يراقب العالم في صمت. بحيرة يانكويهو وبركان أوسورنو، مرآة الخليقة. في شمال منطقة البحيرات، على بعد حوالي 1000 كيلومتر من سانتياغو، تقع البحيرة الشاسعة يانكويهو، واحدة من أكبر بحيرات تشيلي، وأيضا من أكثرها سينمائية.
بمساحة تزيد عن 800 كيلومتر مربع، تلامس ضفافها مدنا ساحرة مثل بويرتو فاراس وفروتيار. وفي أفقها ينهض البركان المهيب أوسورنو. الأوسورنو أيقونة خالدة، مخروط مثالي من الثلج الأبدي، شكله المتماثل يذكر بجبل فوجي، لكن بروح أنديزية وجذور عميقة في الثقافة التشيلية. بارتفاع يزيد عن 2600 متر، يسيطر هذا البركان على المشهد كحارس صامت، حارس أسطوري يراقب المياه من أعلاه. أما البحيرة فتتحول إلى مرآة، ففي الأيام الصافية تعكس السماء والغيوم، والبركان نفسه في تناظر سماوي. إنها رؤية تكاد تكون خيالية، كما لو أن الخليقة قررت أن تضاعف عملها، مؤطرة بغابات فلديفيا وحقول مزهرة في أشهر الصيف. تحتضن المنطقة تنوعاً بيولوجياً فريداً، تشمل الحيوانات الثعالب، البودو وطيوراً متوطنة. وعلى المسارات المحيطة بالبحيرة يجد المسافرون سلاماً وصمتاً يكاد يكون مقدساً. الغابات الرطبة تفوح بعطر الأرض الحية، أنهار تنحدر من الأنهار الجليدية، تغذي البحيرة بمياه نقية. هنا كل شيء ينبض بانسجام. وعندما تهب الرياح تتشكل موجات ناعمة في البحيرة ترقص تحت الضوء الذهبي للمغيب، عرض يبدو وكأنه منسق بيد الخالق. الصعود إلى الأوسورنو يعني الدخول إلى عالم آخر. التلفريك ينقل الزوار إلى المنحدرات المغطاة بالثلوج، حيث تنكشف الفوهات القديمة وتشكيلات من الحمم المتحجرة. ومن الأعلى المشهد لا يوصف، بحيرة يانكويهو تتلألأ في الأسفل، وفي البعيد تتراءى براكين أخرى مثل كالبوكو، بونتيا جودو وترونادور. لكن لا حاجة لتسلق الجبل لتشعر بأثر هذا المكان. يكفي أن تسير على الضفاف، تشتم رائحة الخشب المبلل وتسمع نداء الطيور. إنه وجهة حيث كل شيء يتحاور، الماء، النار، الأرض، السماء، وحيث يلتقي الإيمان بجمال الطبيعة من دون الحاجة إلى كلمات. وليس صدفة أن الشعوب الأصلية اعتبرت هذا البركان مقدساً، رمزاً للقوة ورابطاً بين الإنسان والإلهي، سلم نحو الأعالي. تتحدث أساطير المابوتشي عن أرواح تسكن الأوسورنو، حراساً غير مرئيين يحرسون المياه ويباركون من يسير باحترام. اليوم السياحة تنتشر في كل المنطقة، لكن الكثيرين يأتون إلى هنا ليس فقط من أجل المناظر الطبيعية، بل لشيء أعمق، صلة مع الأبدية. وربما لهذا فإن انعكاسات بحيرة يانكويهو ليست بصرية فقط، إنها تعكس ما بداخلنا وما نسيناه أن نراه في زحمة الحياة اليومية. في هذه المرآة للخليقة تحمل كل نسمة همسا، وكل شعاع شمس وحيا، وكل صمت صلاة
تعيدنا إلى الأصل. يبقى البركان هناك ثابتا أبديا كمنحوتة حية يحرس المشهد بعينين من نار نائمة. لكن رحلتنا لا يمكن أن تتوقف هنا. الوجهة القادمة تأخذنا إلى الساحل الأوسط، حيث التلال الملونة تلتقي بالبحر وقصور منسية تراقب الساحل، مدينتان شقيقتان بأرواح تكمل بعضها البعض. فالبارايسو بين الألوان، القصور والمحيط الهادئ. في فالبارايسو تتحدى البيوت الجاذبية، مطلية بألوان زاهية تتدلى على التلال كأعمال فنية لا يمحوها الزمن. تأسست في القرن ال16 ونمت فالبارايسو كميناء وشعر. كانت ملجأ للملاحين وموطنا للفنانين الذين رأوا الجمال في فوضى شوارعها المرتبة. مصاعدها الشهيرة ما زالت تصعد وتهبط ببطء، تصل بين الأعلى والأسفل وكأنها تربط الماضي بالحاضر، رقصة ميكانيكية وسط المشهد الحضري. تغطي الجداريات جدرانها، تحكي قصصا لا تحفظها الكتب. كل جدار له صوت وكل زقاق ذاكرة. إنها مدينة تتنفس فنا في الهواء الطلق، تراث عالمي لليونسكو. تفتن فالبارايسو بجمالها غير المثالي، بالعتيق الذي لا يزال ينبض، وبالقصور المنسية التي تتألق عند غروب الشمس. وبالقرب منها تقدم فينيا ديل مار التباين، حدائق متناظرة وشواطئ ممتدة وقصور تذكر بعصور ذهبية. البحر هناك يهمس برشاقة. فينا هادئة ورقيقة، حيث يرافق هدير الأمواج خطوات المتنزهين، ممرات للدراجات على الشاطئ، وأشجار النخيل مصطفى، ومناخ يدعو للراحة. قلعة وولف تحرس الساحل كحارس للزمن. بنيت فوق الصخور، تواجه الهادئ كما لو كانت تحفظ أسراراً قديمة. في حدائق فينيا ترقص الزهور الاستوائية مع الرياح، بينما في فالبارايسو تنام القطط فوق الأسطح ويرسم الفنانون العالم بطريقتهم. وهناك لحظة في اليوم حيث يبدو أن كل شيء يتوقف. عندما يبدأ الغروب فيصبغ الجداريات بالبرتقالي ويغمر البحر بالذهب السائل. في تلك اللحظة تتحد فالبارايسو وفينيا في صمت. إحداهما خلقت من فوضى إبداعية والأخرى من نظام وسلام، لكن كلاهما جزء من نفس القصيدة. تحلق النوارس في السماء، تتحطم الأمواج بتناغم، وتضيء المنارات كعيون يقظة على حافة القارة. هناك يحتضن الماضي الحاضر. ما زالت القطارات تصل إلى المحطة وتمتلئ المقاهي بالضحكات، وتبدو المدينة كأنها تهمس: أنا حية رغم كل شيء. تفوح فالبارايسو برائحة الطلاء، أما فينيا فبعبير الأزهار. إحداهما تعيش من الفن والأخرى من الانسجام، وكلاهما يتشاركان نفس الأفق الأزرق. من المستحيل ألا تتأثر بالجمال الذي يسكن هناك، لأنه ليس جمالا واضحا، بل جمال يعاش ويحس في كل خطوة.
ولهذا تبقيان في الذاكرة. من يمر من هناك يحمل شيئا معه، جدارية في الذاكرة، نسمة مالحة على الوجه، ولحظة سلام في هيئة مدينة، وبالقرب منها يمتد الهادئ بلا حدود. أمواجه لا تتوقف عن الوصول، كما لو كانت تريد لمس كل صخرة وكل قصة. مدن أخرى مثل ريناكا وكونكون تنضم هي أيضا إلى الساحل الساحر بكثبان ذهبية ونكهات تولد من البحر. فالبارايسو وفينيا ديل مار ليستا مجرد أماكن، إنهما حالات روحية، مناظر من الروح مرسومة بالضوء والزمن. وحتى إن مر الزمن فإنهما تبقيان، كقصائد مكتوبة على التلال، وكذكريات منحوتة في الأمواج، وكوعود على حافة البحر. إنهما مدن تذكرنا بقيمة النقصان، أن الجمال لا يحتاج أن يكون متناظراً، وأن كل خط مائل يمكن أن يكون فناً. عندما يحل الليل تضيء الأضواء ببطء، تكشف عن ظلال وانعكاسات وحنين. أنت الذي تشاهدنا الآن عبر التلفاز، استغل هذه اللحظة وتأكد أنك مشترك هنا في قناة كوكبنا، وهكذا تواصل استكشاف الاستثنائي حول العالم في كل وثائقي جديد. إيماءة بسيطة تبقي هذه الصلة حية بيننا. ورحلتنا لا تنتهي هنا، الوجهة القادمة تأخذنا إلى المحيط الهادئ، مكان حيث عمالقة من الحجر يحرسون الأبدية، وحيث لا يزال السر غير مفكوك. رابا نوي، جزيرة القيامة، سر الموابي في المحيط الهادئ. على بعد أكثر من 3700 كيلومتر من تشيلي القارية، ينهض واحد من أكثر الأماكن عزلة على الأرض. جزيرة القيامة، نقطة صغيرة ضائعة في الهادئ. يسميها السكان الأصليون رابا نوي، أرض بركانية لا تتجاوز 160 كيلومترا مربعا، لكن حجمها لا يعكس عظمتها الروحية. هنا ولدت الموابي، تماثيل عملاقة قد يتجاوز ارتفاعها 10 أمتار، رموز للقوة والإيمان ولألغاز لم تفك بعد. على امتداد الساحل هناك أكثر من 800 تمثال، كثير منها مصطف نحو شروق الشمس، وأخرى تواجه الداخل، تراقب الشعب الذي حمته يوما ما. وأكثر المواقع إثارة هو أهو تونغاريكي، 15 موابيا مصطفين جنبا إلى جنب يحرسون الأفق كحراس أبديين، مذبح من الحجر أمام المحيط. لكن السر لا يكمن في ضخامتها فقط. كيف تمكنت شعوب قديمة من دون تقنيات متطورة من نقل كتل تصل إلى 70 طنا؟ الإجابة ما زالت تقسم الباحثين. بعضهم يقول إن الحبال والرافعات استخدمت، وآخرون يؤمنون بتقنيات مجهولة، وهناك أساطير تقول إن الموابي كانت تسير وحدها، مدفوعة بطاقة الروح. مهد هذه التماثيل هو فوهة بركانية تدعى رانو راراكو، مقلع مقدس، حيث ما زالت عشرات الموابي غير مكتملة، ترقد
وكأنها نائمة. كل موابي نحت هنا كانت تجسيدا للأسلاف، رموز حماية ورابط بين الشعب والعالم الروحي. لكن الجزيرة تحتفظ بأضرحة أخرى، ففي رانو كاو تحتضن فوهة بركانية هائلة، قرية أورونغو الاحتفالية، مركز طقوس للاتصال بالآلهة. على جدران أورونغو تظهر نقوش تمثل رجل الطائر، واحدة من أكثر تقاليد رابا نوي إثارة، إثبات على أن هذه الجزيرة كانت أيضاً أرضاً لتحديات روحية. وبين الفوهات والصخور توجد أيضاً شواطئ خلابة مثل أناكينا برمالها البيضاء ونخيلها البولينيزي، تباين مطلق مع صلابة الموابي. وصل البولينيزيون إلى هنا في زوارق بدائية، يهتدون فقط بالنجوم، أبحروا آلاف الكيلومترات حتى وجدوا هذه النقطة المعزولة. وجلبوا معهم أساطير وتقاليد وإيمان، إرثاً لا يزال حياً حتى اليوم، لأن في كل زاوية من رابا نوي قصة لا تمحى. في عام 2015 أعلنتها اليونسكو تراثاً عالمياً، ليس فقط بسبب الموابي بل بسبب الثقافة التي تمثلها، شهادة على إبداع الإنسان. لكن زيارة رابا نوي ليست مجرد آثار، إنها شعور بطاقة مكان مقدس، إنها السير بين عمالقة صامتين، والإدراك أن العالم ما زال يخفي أسئلة بلا إجابة. وعند الغروب تتحول الموابي إلى ظلال، تماثيل هائلة أمام السماء الحمراء، رؤية تقشعر لها الأبدان وتبقى في الذاكرة إلى الأبد. ربما أعظم أسرار رابا نوي ليس كيف رفعت الموابي، بل لماذا أقاموا مئات التماثيل في أرض صغيرة كهذه؟ الإجابات ما زالت تتردد في الصمت، ربما مخبأة في الأساطير، وربما ضاعت مع الزمن، أو ربما يحرسها الموابي أنفسهم. لكن شيئا واحدا مؤكد: رابا نوي منارة للغموض، مكان يتحدى المنطق ويغذي الخيال، مزار في قلب المحيط. ورحلتنا مستمرة، الوجهة القادمة تأخذنا إلى ما وراء القارة، إلى أبعد نقطة جنوبية على الكوكب، حيث يسود الجليد المطلق ويحرس الصمت أسراراً عتيقة. أنتاركتيكا تشيليا، أرض من أقصى الحدود ومن الوحي. في أقصى جنوب الخريطة تقع أنتاركتيكا لتشيليا، عالم جليدي حيث البياض اللامتناهي لا ينتهي، وكل نفس ريح يحمل صدى المجهول. على متن كاسحات الجليد يصل المرء إلى جزر شيتلاند الجنوبية وإلى قاعدة إدواردو فري، واحدة من النقاط المأهولة النادرة في أكثر قارات الأرض قسوة. هنا كل شيء متطرف، درجات الحرارة، العزلة والجمال شبه غير الواقعي، أنهار جليدية تنهار وبحار تنفتح في شقوق جليدية. في فيلاس إسترياس تعيش عائلات تحت سماء قطبية،
أطفال يذهبون إلى المدرسة، وعلماء يراقبون المناخ، والحياة تنبض عند نهاية العالم. الأزرق في الجليد يكتسب درجات خارقة للطبيعة، جبال جليدية عائمة ككاتدرائيات، وكهوف متجمدة تخفي صواعد بلورية في عرض صامت وأبدي. الحياة البرية تصمد، بطاريق الملك تمشي في صفوف، والأسود البحرية تتزاحم على الجليد، والقطرس يعبر السماء كحراس للعواصف. مع كل خطوة تكشف القارة عن عظمتها وأيضا عن هشاشتها، فهنا تأثير التغير المناخي واضح، ملموس ومخيف. لكن هناك أمل. باحثون من كل أنحاء العالم يتعاونون في محطات علمية، يدرسون الجليد، البحر، والمؤشرات الحيوية للكوكب. أنتاركتيكا لا تنتمي لدولة واحدة، بل للبشرية كلها. اتفاق دولي يضمن الحفاظ عليها، ويحول القارة إلى رمز للوحدة العالمية. أن تكون هنا هو أن تشعر بصغرك أمام جبال جليدية هائلة، وصمت يلامس الروح. إنه تأمل في الخليقة بأنقى صورها. البياض يهيمن على كل شيء، لكنه لا يمحو العاطفة. كل خطوة على الجليد كأنها صلاة للطبيعة، دعاء بالاحترام وبالعناية بالعالم. الأضواء الجنوبية ترسم السماء بألوان راقصة، ألوان تبدو كهمسات إلهية، رسائل سماوية فوق كوكب لا يزال يتنفس. أنتاركتيكا التشيلية هي الملاذ الأخير للصمت، حيث يبدو الزمن متجمداً، وتكشف الأرض عن جوهرها ببطء، بعظمة، بقداسة. وربما هذا ما يجذبنا إليها، الإحساس بأننا وجهاً لوجه مع أصل الحياة، مع رحم متجمد لكوكب ينبض. البرد، الريح، الوحدة، كلها تعلمنا أن الجمال قد يكون قاسياً، وأن الصمت يتكلم، وأن هناك أماكن يبدو فيها الله أقرب. ولهذا من يزور لا ينسى أبداً، يحمل معه البياض، ليس في العيون بل في الروح، بياض ينقي ويجدد ويغير إلى الأبد. أنتاركتيكا هي لغز، هي الحدود بين المعروف واللانهائي. إنها همسة الخالق في صورة ريح جليدية، وشهادة على أن هناك ما زال أماكن بكر على الأرض. أمامها تسكت الإنسانية، وتدرك أن وجودها قصير، لكن يمكن أن يكون عظيماً إن كان منسجماً مع الخليقة. وهكذا نغادر الصمت الأخير، لكن ليس الدهشة، لأن الرحلة القادمة ستأخذنا أعلى من ذلك، إلى أوخوس ديل سالادو، أعلى بركان نشط في العالم. أوخوس ديل سالادو، أعلى بركان نشط في العالم. بين تشيلي والأرجنتين ينهض عملاق بارتفاع يزيد عن 6800 متر، أعلى بركان نشط على الكوكب، وثاني أعلى جبل في نصف الكرة الغربي. اسمه مستمد من بحيرات غنية بالأملاح، عيون الملح، مرايا بلورية تتلألأ في أدريست صحراء
على وجه الأرض. هنا الهواء رقيق، كل خطوة تحد، القلب يخفق بقوة والتنفس يتقطع، لكن المشهد يكافئ الجهد. حقول من الرماد البركاني تمتد إلى ما لا نهاية، ثلوج أبدية تغطي الفوهات، وبحيرات على ارتفاعات قياسية تحفظ أسرار الخليقة. أوخوس ديل سالادو معترف به في كتاب غينيس كأعلى بركان نشط في العالم، رقم قياسي يجعله فريداً، معلم من معالم الصنعة الإلهية. لكن ما يرى هنا أكبر من أي سجل وأعظم من أي كلمة. البوابة إليه عادة ما تكون كوبيابو، طرق ترابية تصعد الهضبة حتى لاجونا فيردي، مياه خضراء، رياح قاسية، وبرودة دائمة. الاقتراب يتطلب مركبات دفع رباعي، طرق حصى، رمال رخوة، ومسيرات طويلة. لا شيء هنا بسيط، كل شيء هنا عظيم. على الطريق تمر الفكونيات برشاقة، حيوانات تكيفت مع المستحيل، تصمد أمام الرياح القاسية، ودرجات حرارة تهبط إلى 20 تحت الصفر، وعلو يتحدى الحياة. المتسلقون الذين يصلون إلى القمة يصفون رؤية تكاد تكون خارقة، غروب بألوان نحاسية، ظلال طويلة تلامس الفوهات، وسماء تبدو أقرب إلى الأبدية. قلة فقط تجرؤ على بلوغ القمة، لكن من يصل لا يعود كما كان، لأن هناك في الأعلى كل ما هو بشري يصمت. على القمة أبخرة خفية، إشارات حياة داخلية، الجبل يتنفس، والخليقة تنبض تحت الثلج. هنا كل حجر يحكي قصة، قصص ثورات ماضية، أنهار من الحمم المتصلبة، وقوة شكلت جبال الأنديز، كلها شهادة على اليد الخالقة. ليست مجرد قامة شاهقة، بل هي سمو. أن تقف أمام أوخوس ديل سالادو يعني أن تشعر بأن الخليقة تتحدث في صمت عبر الجبال. الكثيرون يصفون التسلق بأنه حج، ليس جسديا فقط بل روحيا، بحث عن حدود ومعان. وعندما تهب الرياح يبدو أنها تحمل أصواتا قديمة، أصوات تتردد عبر الفوهات، وتذكرنا أن هذه الأرض صيغت لتبهر. البركان لا يزال نابضا، فوهته تخبئ أبخرة، علامات أن القوة الخالقة ما زالت حية، مستترة تحت الجليد والرماد. تشيلي تتركنا بذكريات لا تمحى، لكن الرحلة لا تنتهي هنا، فالعالم ما زال يخفي أسرارا، ومعا سنواصل كشفها واحدا تلو الآخر. إن كان هذا الوثائقي قد لمس قلبك فلا تدع السحر يتوقف هنا. الوثائقي التالي بانتظارك على الشاشة ينتظرك. اضغط الآن واستمر في استكشاف عجائب البرازيل، العملاق بطبيعته. تعال معي واكتشف الاستثناء حول العالم مع خالص تحياتي، وإلى اللقاء في الرحلة القادمة.